بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بكم. النهارده معانا مؤشر يعتبر اختراع. هخليك تعمل المؤشر بنفسك، هتمشي معايا واحده واحده. في النهايه هتلاقي معاك مؤشر بسيط جدا وقوي جدا. بس قبل ما نبدا عايز اقول كلمتين للناس المبتدئين في التداول. لازم تخلي بالك في مشكله خطيره جدا، لازم تخلي بالك منها جدا، وانا شخصيا عانيت منها في بداية شغلي في الفوركس. ايه المشكلة؟ المشكلة انك بتبذل مجهود خارق في شغلة على فكرة شغلانة الفوركس دي مش سهلة. يعني هي محتاجة دراسة ومحتاجة تفكير، بتاخد من وقتك كتير تفكير وشغل وكده. ليه؟ لان شغلة الفوركس يمكن اكتر عمل او اكثر شغلانة بتكسب في العالم، وعشان كده طبعا نسبة المخاطرة فيها برضو تعتبر أعلى نسبة مخاطرة في أي عمل في العالم برضو. وعلى فكرة أنا عارف معنى كلامي كويس جدا، يعني بقول لك معلومة. أنا أصلا خبير اقتصادي والحمد لله ليا برامج تلفزيونية وبيستعينوا بيا في كتير من الأمور، فأنا عارف بقول لك إيه. المهم نرجع لموضوعنا. بعد مجهودك الخارق ده اللي انت بتبذله في الشغل، يتضح لك ان شركة الوساطة اللي انت فاتح حسابك فيها غير امينة، او بتتلاعب وتخسرك فلوسك. وانا شخصيا حصل معايا كده سنة 2012، وشركة مالية الدنيا اعلانات، وبعد ما حسابي وصل 107 الف دولار وكسر بسيط، حاولت اسحب جزء من حسابي. وكان مقر الشركة هنا في القاهرة في مدينة نصر، كانت في شارع مكرم عبيد، وشركة كبيرة واسمها معروف يعني. فقال لي اقفل الصفقات بتاعتك الاول وبعدين تبدأ تسحب. فوجئت بعد كده انهم بيتحكموا في المنصة بحيث يخسروني الفلوس يعني، وفعلا فضلوا كده. بقت المنصة لا تستجيب لأي اوردر بديله لغاية ما خسروني فلوسي. وطبعا اشتكيت واتكلمت وكل الكلام ده كان على الفاضي. من ناحية تانية كمان المتداول المبتدئ، انا بشوف استغلال على اليوتيوب فظيع من اصحاب القنوات للمتداولين الجداد اللي عامل انتساب وتوصيات مدفوعة وانواع كتير من الاستغلال بصراحة. لذلك انا قررت هنا في القناة ان شاء الله ان انا هتابع 10 متداولين يكونوا لسه جداد، يعني لسه بيشتغل تجريبي وعايز يفتح حساب حقيقي. هيفتح الحساب في شركة محترمة. انا منزل لك الرابط لشركة اي سي ام. انا اي سي ام اضمنها لاني شغال معاها فترة طويلة. عشان كمان بس نكون ضامنين ان مجهودنا اللي هنعمله ما يبقاش على الفاضي او مع شركة مثلا بتحتال علينا. واللي هيفتح الحساب هيبلغني على الخاص او على الفيسبوك، او ممكن اسيب لك رقم الواتس بتاعي، وهنزل له توصيات يومية. بس انا محتاج 10 بس عشان اقدر اتابعهم كويس جدا. وبإذن الله هنزل توصيات يومية. بص هيربح ان شاء الله ارباح كتيرة. وهمشي معاه خطوة بخطوة لغاية ما يقول لي خلاص انا يعني كفاية كده، او يشتغل لوحده. طيب هنطلع فاصل وندخل في موضوعنا، ارجع لك بالمؤشر. اهلا بكم مرة تانية. ده شكل المؤشر على الشرط. طيب بنوصل للشكل ده ازاي؟ هنشوف مع بعض، لان احنا زي ما قلنا احنا اللي بنفصل المؤشر ده. قبل ما نبدأ على فكرة عايز نسيت اقولك على معلومة مهمة جدا، ان اهم ميزة في شركة اي سي ام انها بتعمل لك ماستر كارد. لما تحب تودع او تسحب انت مش محتاج لحد، بتسحب وتودع مع نفسك بس. خلاص نرجع بقى لموضوعنا الاصلي وهو المؤشر. طيب المؤشر ده بيشتغل ازاي؟ بمنتهى البساطة، لما السعر شمعة هنا بتكسر المؤشر لتحت وتقفل تحت، بدخل على طول بيع. ممكن هنا غالبا بيعمل اعادة اختبار وبعدين ينزل. في ناس عاقلة قوي بيستناه لما يعمل اعادة اختبار وبعدين ينزل معاه. وفي ناس بيدخل من هنا وبيقول لك
هو كده كده راجع نازل تاني يعني. فانت بتدخل من هنا وتعيش معاه بقى طول ما هو تحت المؤشر هو في نزول. ولكن طبعا دي حرية شخصية ليك، انت بتبقى راسم مثلا دعومك ومقاوماتك هنا. براحتك انت بقى، ممكن تطلع عند اول مقاومة، ممكن تستنى تبقى عارف انه هيكمل. انا بقولك تدخل امتى، الخروج بقى ده بتاعك انت. طيب، هنمسح المؤشر وهنرجع مع بعض نشوف احنا بنركبه ازاي على المنصة. اهلا بيكم، رجعنا تاني مع بعض. ده طبعا شكل المنصة فاضية خالص. هنشوف ازاي بننزل المؤشر خطوة خطوة، وركز معايا. بمنتهى البساطة بدخل على قائمة المؤشرات عندي في كل المنصات، سواء MT4 5 اي منصة فيها مؤشر اسمه ايشيموكو. بقف عليه وبديله كليك، دبل كليك. وطبعا خلاص انا مش عاوز يتحرك. فهنا طبعا بديله زي ما انا متعود معاكو الو دي الامبورس، بعلم عليه وباجي الشغل هنا بقى في الامبورس. بص بقى ركز معايا، هنا هتلاقي كلمة كيجنسن، دي اللي احنا عايزينها. الرقم ده بعد تجارب كتير جدا، مش كده هباء يعني، تجارب كتير جدا على مدار سنين، اتضح ان احنا رقم 26 ده ما ينفعش، بغيره الرقم 52 52. خلاص، بس كده بروح على الكالرز. انا مش عاوز من هنا غير الكيجن سن اللي هو الازرق ده، وعشان يبقى باين معايا انا، علشان معلش يعني نظري ضعيف شوية، فبخلي الخط سميك شوية عشان اشوف. انت بالنسبة لك عايز تسيبه رفيع كده مفيش مشكلة. وكل الالوان دي ما تلزمنيش، بدوس عليها دبل كليك، بديله نن عشان ما يبانش معايا. دبل كليك، نن، نن. كل الالوان انا ماشي معاك خطوة بخطوة، ما تزهقش علشان ما تتلخبطش. ممكن اقول لك بتعمل واحد اتنين تلاتة واسيبك، لكن انا عاوز ايه، تبقى انت شايف الخطوات قدامك، بحيث تبقى عارف بتعمل ايه وما تتلخبطش. خلصنا كده وقلنا الالو كله تمام، ظبطنا الامبس بتاعتنا على دي 52 وبديله اوكي، بيظهر معايا بالشكل ده. خلاص انا مش محتاج هنا، بمنتهى البساطة ظهر معاك. طب تعالى كده نشوف باك تيست ورا، نشوف ايه اللي حاصل معاه. احنا لو رجعنا ورا شوية، اولا نصيحة مني اما يكون السوق عرضي كده ما تشتغلش، لازم اما تشتغل يبقى في اتجاه للسوق. اه، نشوف هنا مثلا كده، هنا ادي شمعة خضراء كسرت لفوق، قفلت، حاول يعمل عدد اختبار، مش مشكلتنا. هو اول ما بتقفل فوق هنا انت تستعد وتدخل، دخلت، بيفضل ماشي معاك. في ناس بقى بيبقى مثلا عامل هنا، انت طول ما هو ما كسرش وقفل هنا انت في السيف سايد. يعني هو الشمع مثلا، الشمعة دي اذا قفلت هنا يبقى كده هيتحول بيع، المسار هيتحول على طول. لكن هو ما قدرش يكسره، فنزل الديل وطلعت قفلت فوق، بستعد للشراء تاني. او لو كنت انا من ساعة ما دخلت هنا ما طلعتش، فخليني مستمر. في ناس بتفضل مثلا هو عامل هنا مثلا مقاومة، فبياخد الهدف بتاعه بعد ما دخل هنا. في ناس بيقولك لا ده لسه هيطلع، بيستناه لهنا او لهنا، او انت حر، الخروج بتاعك انت. ولكن لو انا مثلا دخلت هنا وسبته ماشي وطلع ونزل وطلع ونزل وطلع ونزل لغاية ما لقيته بينزل هنا وبيقفل تحت، طبعا انت ساعة ما يكسر هنا انت بتبقى متنبه على اساس هيكمل ولا هينزل ولا ايه. حتى ناس يعني، نفترض جدلا انك استنيت لغاية ما نزل هنا، لو حسبت هتلاقي نفسك كسبان، لان انت داخل من هنا، فهتبقى كسبان المسافة دي كلها. ولكن لو انت مثلا طلعت هنا، شوف انت كسبان قد ايه، او طلعت هنا او طلعت هنا،
وهكذا. فهو عموما مش هتخسر يعني، بس طبعا هو بيكون ضمن استراتيجيتك يعني. يعني احنا مثلا برضو هنا عرضي ما تشتغلش صدقني. هنا كسر، اول ما قفل هنا بدخل. انت مثلا لو عامل بقى مقاومة فوق هنا، شوف هتاخد قد ايه. يستحسن ان انت بدل ما بعد ما كسبت كل ده تسيبه اما ينزل تاني عشان تشوفه هيخترق ولا لا. لا، يستحسن ان انت لو حاطط مقاومة مثلا هنا بطلع عندها واسيبه. نزل هنا قفلت تحت اهي الشمعة الحمراء دي، بدخل معاه. وبرضو التحليل الفني بتاعي بيقول لي اخرج امتى. ده بمنتهى البساطة المؤشر. المؤشر ده يا جماعة قوي جدا. ما تقوليش بقى موفينج افريج ولا 50 ولا 200 ولا 100 ولا كل الكلام ده. المؤشر ده نتيجة خبرات سنين طويلة، اثبت انه اقوى من اي موفينج افريج. اتمنى لك التوفيق. بالنسبة للعرض اللي عرضته اني اتابع 10 حسابات لمتداولين جدد، الموضوع ده يا جماعة هيكون بدون مقابل. مقابل بس انك شير الفيديوهات علشان الناس تستفيد، ودعوة حلوة. وبالتوفيق للجميع بإذن الله. شكرا.